انت عارف ان في قطار اختفى بالكامل سنة 1911 في ايطاليا؟ القطار كان راكب فيه اكتر من 100 شخص، وكان رايح من مدينة روما لمدينة صغيرة قريبة. القطار دخل نفق قصير، لكن الغريب انه عمره ما خرج منه. عمال السكة لما دخلوا يدوروا، النفق كان فاضي، مفيش اي اثر لا للقطار ولا للركاب. المرعب ان بعد الحادثة بسنين طويلة، ناس في اوكرانيا واماكن تانية في العالم قالوا انهم شافوا نفس القطار بيمشي في الليل وسط الضباب، واللي بيشوفه بيختفي وراه. لحد النهاردة محدش عارف هو راح فين، ولا ازاي بيتنقل من مكان للتاني.